جلدي. واخيرا نزل فيديو الجديد يا جماعة، انا وشيرين، روحوا شوفوه. الفيديو جد جدا جدا خطير، وانا عدته اكثر مرة، كثير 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 حلو، ما راح تقدروا تروحوا منه ثانية. فيلا روحوا شوفوه، حطوا له like اهم شيء، وعلقوا تعليق حلو. Bro انا كثير مهموم، تخيل لابس احمر واليوم فالنتين وانا single. من اول ما شفتك لابس احمر شو حكيت لك؟ تفوتني بعلاقة جديدة. حابب تفوت؟ طبعا. هلا؟ قول لي شو اسمه، قول لي شو اسمه. علاقة جديدة، هاي احلى علاقة لعيونك يا نور. تتهنى bro، بس دير بالك عليها. انا بتشكركم كثير على دعم الفيديو اليوتيوب، شكرا كثير لكم. بس مع هيك حاولوا تشاركوا يا جماعة، لانه حتى الان الاشعارات بالقناة عندي متعطلة، بس انه عم تتعدل كل اسبوع، عم بتجي للناس اكثر، فشكرا كثير لكم. نزل فيديو ال reel يا جماعة، كلكم فوتوا على الانستغرام لعندي على الصفحة، حطوا له like وشاركوا عندكم story، اهم شيء تشاركوا عندكم story. يلا. Siblings, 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 siblings. This is my sister.